السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة وطالبات الصف الثاني الإعدادي، أهلا وسهلا بكم. والنهاردة هنحل مع بعض امتحان القاهرة، إدارة القاهرة الجديدة التعليمية، في كتاب الامتحان كتاب المراجعة صفحة 63. أولا لو أنت لسه جديد معانا وأول مرة تشوفنا، يا ريت تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل ليصلك كل جديد. كمان ما تنساش تدعمنا باللايك وتشارك الفيديو مع أصحابك لكي نستمر. أجب عن الأسئلة الآتية. أولا الجغرافيا. السؤال الأول: ألف، أمامك خريطة الوطن العربي، وضح ما تشير إليه الأرقام التي عليها. الخريطة اللي قدامنا دي خريطة الوطن العربي. واحد، دولة رقم واحد دي دولة إيه؟ ديت دولة السودان، دي مصر وديت السودان، يبقى دولة السودان. عندنا دي مصر، ليبيا، تونس، الجزائر، المغرب، موريتانيا، السودان، وجيبوتي، وديت الصومال. وعندي كمان دولة جزر القمر في المحيط الهندي. دول الجناح الآسيوي: دولة اليمن، عمان، الإمارات، قطر، البحرين، الكويت، العراق، سوريا، لبنان، فلسطين، والأردن، والسعودية. اتنين الخليج. ده الخليج العربي، يبقى اتنين الخليج العربي. تلاتة البحر. رقم تلاتة اللي في شمال الوطن العربي ده البحر المتوسط، يبقى البحر المتوسط. أربعة المحيط. ده المحيط الهندي، يبقى أربعة المحيط الهندي. خمسة إقليم مناخي. رقم خمسة هنا في جنوب موريتانيا، إقليم المناخ المداري، يبقى إقليم مناخي المداري. ستة جبال. رقم ستة ديت جبال أطلس، جبال أطلس. بما تفسر. واحد، ارتفاع نسبة الإعالة بالوطن العربي. هقول له بسبب ارتفاع نسبة صغار السن وكبار السن، وارتفاع نسبة من هم في سن التعليم، وارتفاع البطالة بين الشباب. يبقى بسبب ارتفاع نسبة صغار السن وكبار السن ومن هم في سن التعليم، وارتفاع البطالة بين الشباب. يبقى ارتفاع نسبة الإعالة بالوطن العربي هقول له سبب ارتفاع نسبة صغار السن، وارتفاع نسبة كبار السن، ومن هم في سن التعليم، وارتفاع البطالة بين الشباب. اتنين، لأشجار الصمت أهمية اقتصادية. هقول له يستخرج منها الصمغ العربي، يستخرج منها الصمغ العربي، يبقى يستخرج منها الصمغ العربي. يبقى أشجار الصمت لها أهمية اقتصادية، يستخرج منها الصمغ العربي. السؤال الثاني: اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. واحد، تزداد الكثافة السكانية بالوطن العربي في المناطق التي يعمل سكانها بالحرف الآتية، ما عدا. تزداد الكثافة في الزراعة والصناعة والتعدين، ما عدا الرعي. يبقى تزداد الكثافة السكانية بالوطن العربي في مناطق الزراعة والصناعة والتعدين ما عدا الرعي. اتنين، تشرف دولتي أسبانيا والمغرب على. كنا بنقول في الشرح طارق صلى المغرب في أسبانيا، يبقى مضيق جبل طارق بتشرف عليه دولتي أسبانيا والمغرب. أما باب المندب جيبوتي واليمن، مضيق هرمز إيران وعمان، قناة السويس مصر. ثلاثة، تعد من الدول العربية الآسيوية. مصر إفريقية، المغرب إفريقية، السودان إفريقية، الكويت آسيوية، من الدول العربية الآسيوية. أربعة، تنتمي بعض الأجزاء الشمالية من دولة مصر والمغرب إلى مناخ إقليم البحر المتوسط. يبقى الأجزاء الشمالية من مصر والمغرب إقليم بحر متوسط. خمسة، الجبال الآتية تكونت بالوطن العربي نتيجة الحركات الالتوائية ما عدا. البحر الأحمر حركات انكسارية، زاجرس حركات التوائية، كردستان التوائية، أطلس التوائية. يبقى ما عدا البحر الأحمر نتيجة حركات انكسارية. أنا عندي الجبال اللي اتكونت نتيجة الحركات الانكسارية جبال البحر الأحمر وجبال الشام. ستة، توجد واحة الكفرة في دولة ليبيا. يبقى واحة الكفرة فين؟ في دولة ليبيا. بما المقصود بكل مصطلح مما يأتي. واحد، الهجرة. الهجرة هي انتقال الفرد من منطقة إلى أخرى بغرض الإقامة والعمل. يبقى الهجرة هي انتقال الفرد من منطقة إلى أخرى بغرض الإقامة والعمل.
يبقى الهجرة هي انتقال الفرد من منطقة إلى أخرى بغرض الإقامة والعمل. 2. الأودية الجافة هي أودية كانت تجري بها مياه الأمطار قديما ثم جفت. أودية كانت تجري بها مياه الأمطار قديما ثم جفت. يبقى الأودية الجافة هي أودية كانت تجري بها مياه الأمطار قديما ثم جفت. نحل بقى مع بعض التاريخ. السؤال الثالث: ألف، اكتب كلمة صواب أمام العبارة الصحيحة وكلمة خطأ أمام العبارة غير الصحيحة. 1. عرف الرسول صلى الله عليه وسلم في شبابه بالصدق والأمانة فلقبوه بالصادق الأمين، دي طبعا صواب. 2. استمرت مرحلة الدعوة السرية 4 سنوات، دي خطأ. المرحلة السرية استمرت 3 سنوات، يبقى المرحلة السرية استمرت 3 سنوات. 3. كان أول عمل قام به أبو بكر الصديق بعد توليه الخلافة هو إرسال جيش أسامة إلى بلاد الشام، دي صواب. أول عمل عمله أبو بكر هو إرسال جيش أسامة إلى بلاد الشام لمحاربة الروم، ثم قتال المرتدين وجمع القرآن الكريم ونشر الإسلام خارج شبه الجزيرة العربية. 4. نام عثمان ابن عفان في فراش الرسول صلى الله عليه وسلم أثناء الهجرة لينخدع المشركين، دي خطأ. اللي نام في فراش الرسول صلى الله عليه وسلم هو علي ابن أبي طالب، يبقى نام علي بن أبي طالب في فراش الرسول صلى الله عليه وسلم أثناء الهجرة لينخدع المشركين. 5. نقض يهود بني النضير العهد مع الرسول صلى الله عليه وسلم في غزوة الخندق، خطأ، لأن اللي نقض العهد هم يهود بني قريظة، يهود بني قريظة اللي نقضوا العهد مع الرسول في غزوة الخندق. 6. أنشأ الخليفة عثمان بن عفان أول أسطول بحري إسلامي، دي صواب، لتأمين سواحل مصر وبلاد الشام من هجمات الروم. بما النتائج التي ترتبت على: 1. هجرة المسلمين إلى يثرب، هقول له أصبح للمسلمين مكان آمن يمارسون فيه شعائر دينهم دون خوف. أصبح للمسلمين مكان آمن يمارسون فيه شعائر دينهم دون خوف. يبقى هجرة المسلمين إلى يثرب ترتب عليها أصبح للمسلمين مكان آمن يمارسون فيه شعائر دينهم دون خوف. 2. استشهاد كثير من حفظة القرآن في حروب الردة. إيه اللي حصل؟ هقول له أشار عمر بن الخطاب رضي الله عنه على أبو بكر الصديق رضي الله عنه بجمع القرآن الكريم، فكلف أبو بكر الصديق زيد بن ثابت بجمع القرآن ممن يحفظه ووضعه في صحائف. يبقى أشار عمر بن الخطاب على أبو بكر الصديق بجمع القرآن الكريم. يبقى أشار عمر بن الخطاب على أبو بكر الصديق بجمع القرآن الكريم، فأمر أبو بكر الصديق زيد بن ثابت بجمع القرآن ممن يحفظه ووضعه في صحائف. السؤال الرابع: ألف، من هو؟ 1. أنهى الوجود اليهودي في شبه الجزيرة العربية. اللي أنهى الوجود اليهودي في شبه الجزيرة العربية هو الخليفة عمر ابن الخطاب، يبقى الخليفة عمر ابن الخطاب اللي أنهى الوجود اليهودي في شبه الجزيرة العربية. 2. كلف الرسول صلى الله عليه وسلم برعي الأغنام حول الغار ليلة الهجرة هو عامر ابن فهيرة، عامر ابن فهيرة كلفه برعي الأغنام حول الغار ليخفي آثار الرسول صلى الله عليه وسلم هو وصاحبه أبو بكر. 3. أشار على الرسول صلى الله عليه وسلم بحفر خندق حول المدينة سلمان الفارسي، سلمان الفارسي. يبقى اللي أشار على الرسول صلى الله عليه وسلم بحفر خندق حول المدينة سلمان الفارسي. 4. حاول هدم الكعبة إبرهة الحبشي، إبرهة الحبشي، يبقى حاول هدم الكعبة إبرهة الحبشي. 5. قام بقتل علي بن أبي طالب عبد الرحمن ابن ملجم، عبد الرحمن ابن ملجم، يبقى اللي قام بقتل علي بن أبي طالب هو عبد الرحمن بن ملجم. 6. أول سفير في الإسلام مصعب ابن عمير، مصعب ابن عمير أول سفير في الإسلام. ب. أي التاريخين صحة كل عبارة مما يأتي. 1. كان الرسول صلى الله عليه وسلم أول من طبق مبدأ التعايش السلمي مع الآخر. أقول له حيث كتب الرسول صحيفة المدينة
ليحدد حقوق وواجبات كل من يقيم في المدينة وعلاقاتهم بمن هم خارجها، وكتب فيها بنود لليهود أمنهم فيها على دينهم وأموالهم ودور عبادتهم. يبقى أقول له حيث كتب الرسول صحيفة المدينة، يبقى حيث كتب الرسول صحيفة المدينة ليحدد حقوق وواجبات كل من يقيم في المدينة وعلاقاتهم بمن هم خارجها، وكتب فيها بنود لليهود أمنهم فيها على دينهم وأموالهم ودور عبادتهم. 2. نجح الخليفة عمر بن الخطاب في تنظيم الدولة الإسلامية. هقول له الدليل حيث أنشأ عدة دواوين مثل ديوان بيت المال وديوان العطاء والجند، وأنشأ نظام الحزبة ووضع التقويم الهجري. يبقى حيث أنشأ الدواوين مثل ديوان بيت المال وديوان العطاء والجند، وأنشأ نظام الحزبة، أنشأ نظام الحزبة ووضع التقويم الهجري، ووضع التقويم الهجري. يبقى نجح الخليفة عمر بن الخطاب في تنظيم الدولة الإسلامية فأنشأ الدواوين مثل ديوان بيت المال والعطاء والجند، وأنشأ نظام الحزبة ووضع التقويم الهجري. وبكده نكون وصلنا إلى نهاية حل امتحان محافظة القاهرة، وأشوفكم في فيديو جديد. كان معكم معلم خبير في مادة الدراسات الاجتماعية مستر أحمد زغلول، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.